بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم، مرحبا بالجميع. الناس اللي اول مره تدخل القناه يرجع الضغط على الزر الاحمر للاشتراك، تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. ما تبخلوش عليا بترك الجيم وتعليق للفيديو ان اعجبكم. اليوم ان شاء الله وعلى بركه الله راح نشوفوا علاج للكحه عند الصغار ايضا عند الكبار، لاني شفت بزاف من الامهات اللي مازالوا يشتكون اولادهم يعني مازال بالكحه مستمره، مع انه يعالجوهم يعني بدواء تاع طبيب، ولكن يبقوا دائما مرضى بالكحه. راح نحط لكم هذا العلاج، هو فعال جدا. الوصفه يعني لم اجد وصفه احسن منها غير وصفه البصل الاحمر، عصير البصل الاحمر والعسل الحر. ولكن في امهات كثير قالت لك بلي جربناها لولادنا ولكن ما يحبوش يشربوها. راح نحط لكم هذه الوصفه باذن الله الرحمن الرحيم، مفيده جدا. بالنسبه للمقادير او المكونات فهي سهله وبسيطه. راح نحتاج الى فصوص من الثوم الاحمر، وراح نحتاج ايضا الى عيدان من القرنفل، وراح نحتاج الى زيت الزيتون، يعني بشرط يكون زيت الزيتون الاصلي، يعني ما يكونش هذاك المغشوش اللي راه يتباع، فقط راح نحتاج زيت الزيتون الاصلي. بالنسبه للطريقه فالطريقه هي سهله وبسيطه جدا. راح نحكموا 3 فصوص تاع الثوم، نخلوهم بالقشور تاعهم، راح نغسلوهم مليح يعني باه نتخلصوا من الشوائب ولا الاتربه ايضا الغبار اللي عليهم، وراح ندوهم نستعملوهم بهم بقشورهم، يعني ما راحش نقشروا هذوك الفصوص تاع الثوم. راح ندوهم فقط بسكين او اي حاجه تضربوهم باه نكرازوهم، يعني فقط باش نخرجوا هذاك العصير اللي لداخل، ما راحش نقطعوهم ولا نرابوهم. وهذه الطريقه اللي نستعمل فيها في الطريقه، يعني فقط دو سكينه وزيروا عليهم، وراح يعني يتكسروا هذوك الفصوص تاع الثوم. راح ندو هنايا حوالي 3 فصوص ثوم، يعني 3 فصوص ثوم. وراح ندو 10 حبات من القرنفل. ايضا القرنفل كنت غسلته من قبل يعني وخليته نشف غير في الظل، يعني غير في البيت الداخل خليته نشف. فراح ندي 10 عيدان من القرنفل. وراح ندو كميه من زيت الزيتون. كميه زيت الزيتون يعني تقدروا تدو حتى نصف كاس، يعني كيما تقدروا تدو قاروره كامله يعني بهذه وتخلوها، وراح يبقى معكم العام كامل. زيت الزيتون راح نخدموه نخبوه، ما راحش يفسد لكم، بالعكس كل ما طول راح يكون فايته. يعني هنايا ديت حوالي نصف كأس، بالكأس 240 مليلتر، يعني حوالي نصف كأس من زيت الزيتون. وراح نحط فيه 3 فصوص من الثوم بالقشور تاعهم، 10 حبات من اعواد القرنفل، وراح نحطوها على النار حتى نشوفوا الزيت تاعنا بدا يغلي، نحوه من فوق النار. انا هنا كنت حطيتهم حتى اللي يغلاو، فجبت يعني حتى وصل درجه الغليان، نحيهم ونخليهم حتى يبردوا باه نقدروا نحطوهم في بلاره نظيفه تاع الزجاج او قاروره، يعني كيما اللي كنت حاطه فيها من قبل زيت الزيتون، تكون محكمه الغطاء. راح ندو نخلوه حتى يبرد مليح مليح، لانه راح يتكسر لنا اذا حطيناهم هكا كينا سخونين. ولكن راح نصفوهم، يعني راح نحطوا هذاك الزيت بلا ثوم وبلا عيدان القرنفل اللي كانوا غلاو فيه. ندو هذاك الزيت نحطوه في بلاره ولا قاروره تكون زجاجيه محكمه الغطاء، يعني محكمه الغلق، وراح ندوهم نحطوهم في مكان مظلم. ندو نحطوهم في بلاكار ولا تحطوهم في إليم ولا تحطوهم بكون بعيد على الضوء بعيد على الشمس حتى 3 ايام فاكثر نبداو نستعملوهم، يعني لازم نخبوهم من بعد نبداو نستعملوهم. اذا كان مدة اطول فهي يعني احسن، يعني كل ما قلت لكم هذا الزيت كل ما طول راح تزيد الفايده تاعه والمنفعه نتاعه. ومن بعد كي ندوهم راح نبداو نشربوهم يعني للطفل وندهنوا له صدره. هذا الزيت هو مفيد جدا، قلت لكم كما يقدروا يدوهم الصغار كما يقدروا يدوه الكبار الصباح كي ينوض، وايضا عند النوم راح نشربوا له ملعقه صغيره، كما نقدروا ندهنوا له الصدر تاعه. فقط حطوا عليه سربيته يعني تكون دافيه، وراح تغطوا الطفل يعني ما تخلوش يتعرض لتيار هوائي باه ما يزيدش يمرض، كما تعرفوا كامل
يعني زيت الزيتون لما ندهنوا به لازم علينا ندفوا رواحنا باه ما يضربناش الريح يعني. وهذا الزيت فهو الاستعمال تاعه ماشي غير للكحافه، عنده عده استعمالات. يعني هذوك الثومات هذو هما الثوم اللي كنت غليته في زيت الزيتون فما راحش نرموهم. هذا الثوم راح تدوهم تحكوهم على الاظافر تاعكم. الظفر تاعك يعني راح يعطيه قوه يعني وصلابه للبنات يعني اللي يبغوا يطولوا الاظافر تاعهم. فهذه الوصفه يعني راح تشوفوها معايا مفصله باذن الله الرحمن الرحيم يعني عن قريب. ها خير مثال يعني الاظافر تاعي انا نستعملهم هذه الوصفه. فالاظافر تاعي يعني قاسيين بزاف يعني ما يتكسروش مهما نغسل الحوايج، نغسل الماعين مهما نغسل بهم ولكن ما يتكسروش. ايضا الشكل تاعهم كيفاش شوفوا كيفاش يولوا، لانه هذه الوصفه كنت نستعملها يعني من زمان ماشي غير اليوم. فراكم تشوفوا فيهم ترونسبارون يعني من الجهه السفليه ومن الفوق يكونوا بيوضه يعني وقاسيين يعني كيفاش نقول لكم يعني ما شاء الله الاظافر تاعي ما يتكسروش. هذه الوصفه هي رائعه وصفه رائعه جدا. ايضا عندها استعمال اخر في الشعر. فالاخوات اللي الشعر تاعهم خفيف وشعر تاعهم يتقصف وعندهم فراغات فتقدروا تدهنوا بهذا الزيت تدهنوا الشعر يعني فروه الراس تاعكم، ديروا حمام زيتي قبل الغسيل وراح يعني ما شاء الله الشعر تاعكم يعاود يخلف من جديد. ما يكون قوي شعره خشينه يعني ما تتكسرش راح يعطيه صلابه وقوه يعني للشعر. يعني هذا قلت لكم هذا الزيت عندها عده فوائد كثيره ماشي غير للكحل. يعني فيها زيت الزيتون وفيها القرنفل وفيها الثوم كما نعرفوا كامل هي وصفات يعني نغذوا بها الشعر تاعنا ايضا ونقووه والشعره يعني تكون متينه وتكون غليظه. فقط هنا للإشارة الأخوات اللي يكون عندهم ارتفاع ضغط الدم يعني ما تستعملوش كما تعرفوا الثوم يعني راح يأثر عليهم فما راحش تستعملوا. هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله تستفيدوا منه، ان شاء الله ينفعكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، حفظكم الله ورعاكم، حفظ لكم كل عزيز وغال، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى